السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروك البنات، الله يجعل هذا رمضان يدخل علينا بالصحة والسلامة وريحه البال يا ربي. ومبروك عواشر البنات مرة اخرى. كي دايرين مع الصحيحة؟ ياك بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير جميعا، بنات وولاد ونساء ورجال وكل شيء البنات. المهم ما علينا، كدايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ ها انتم مع اختكم حنان كنوجد في الفطير ديالي. هادو اللهم بارك، هاد الخبيزات هادو ديال القمح. ها انتم البنات خبيزات ديال القمح البنات. هادو البنات الحسوه ها هي طايبه، طيبت البنات. ها هي السوا ديال السميده، ها اللهم بارك البنات. ها طفيت عليها البنات. هادو الخبيزات ديالنا هما البنات كيجيو مجمرين. هاد الطويجين ديالنا البنات دايرة غير بالخضيره البنات. هذا ما فيها البنات لا لحم لا والو، ها غير الخضرة وزويتينات، غير جلبانه وبطاطا وخيزو. دايرة مفرشاه من التحت البنات، كيجي زوين بحال هكا وصحي، ما فيه لا دهنيات لا والو. ودايره البنات شطيده ودايره نعمرو كويس تاع اتاي. ايوا وجينا نطلعوا عليكم. راه شحال هدايا البنات ما بقيت لحت شي فيديو في القناة ديالي والله العظيم، غير مع المرض ومع الوقت، والحمد لله على كل حال. ها انتم البنات وان شاء الله ماني نوجد الطبيله عاوتاني غنوريها لكم. هذه الحسوه ديالي وهذه الخبيزات انا كنخبز فيهم، دايرة شليضه، دايرة مع بيضات مع كويس ديال اتاي. الله يجعل البركة البنات. هاد الشهر راه ماشي ديال عفر عليا نعفر عليك، الانسان باش ما كان كيقضي وصافي. هادشي اللي كاين اخوتي. ماما هاد الجو ديال الشتا البنات. انتم البنات شوية الحلوة الشباكيه، وهادو تميرات. شوفوا البنات هذه حلوة صيبتها لراسي يا البنات وما شاركتش معكم اخوتي الفيديو، عرفتي جات زوينة يا البنات. مرة اخرى ان شاء الله نشاركها معاكم. صايبت هاد شوية تاع الحلوة الشباكيه، وصايبت هاد ومشات ليا سميتها، الله يثبتنا على الشهادة. خوتي هاد شوية ديال بوشليخه صايبتو غير راسي، انا اول مرة كنصايبها. ايوا مرة اخرى ان شاء الله نشارك معكم اخوتي الفيديو ديالها، مع تميرات، مع بيضات، مع شليضه، مع طويجين، مع خبيز ديال الدار، شوية خبيز ديال الدار. اللهم بارك اخوتي، حتى خبيزات عجناهم بالبلديه. ها انتم اخوتي، مع حسيوه، مع بريد تاع، اللهم بارك وزيد في ذلك. واحنا فاطرين والحمد لله على كل حال. وهادو الكويسات ديالنا بريد ديال اتاي ان شاء الله. باقا ما عمرتوش البنات، باقا ما عمرتوش، الله نعمرو، باقي الحال شوية، وان شاء الله ملي يوصل الحال انا نشارك معكم الطبيله ديالي. هادو الخبيزات البنات حرشين. ايوا هذا هو الفطير ديالنا خوتي، بريد ديال اتاي، خبيزات، طويجين اخوتي غير بالخضره اخوتي، الطويجين، شليضه، بيضات، شوية الشباكيه، شوية التمر، حسوه اخوتي، بريد ديال اتاي. وهذا الشيء اللي عطا الله الخوت. ها انتم اخوتي، راه باقي شوية الحال، ان شاء الله يأذن المغرب عاد نفطر اخوتي.